السلام عليكم، معكم منتصر. اليوم عندنا هاد الكارت كنترول وتغذية في نفس الوقت من هذه الجهة، وأريكم ما هي الطرق الضرورية أو الأولية التي يجب أن تفعلها عندما تأتيكم مثل هذه الكروت. مثلا تأتيني مثل هذه، أريد أن أقوم بتشغيلها. كيف؟ في الغالب أبدأ بالفيروستور. فهذا الفيروستور أقوم بقياس أرجله وأقوم بتتبعها أين هي بهذه الطريقة. مثلا فهنا رجل في الفيروستور، هنا رجل قد ضمنها هنا مع هذا المنصهر فيزيبل، وأقوم بقياس أين هي. ها هي هنا. فالفيروستور هو دخل الفولت دائما في أي كارت كيفما كانت، فهو يعني يمر عليه يعني الكهرباء هو الأول كما تلاحظ. فهذه هي أرجل الدخل الفولت. فأنا دائما أتبع هذا الفيروستور وأقوم بتغذية، قد أقوم بتلحيم الأسلاك فيه مثلا، لا أبحث عنها هنا. قد أقوم بتلحيم الأسلاك فيه، وتلك هي تغذية هذا الكارت كنترول. تذهب الفولت إلى هذا الملف ثم إلى هذا الديود، فيقوم بتحويله من الAC إلى الDC. فهناك عندنا IC الباور، فهنا تخرج الفولتيات لتشغيل هذا الكارت. ولكن أنا اشتكى لي هذا الزبون من هذا الكارت أنها كانت تشتغل لفترة ثم تنطفئ، يعني كمثلا 10 دقائق مثلا ثم تنطفئ، فيقوم بإزالة الكهرباء عنها ثم تركها لفترة ثم إرجاعه، فتشتغل معه تقريبا 10 دقائق 4 ساعات ثم تنطفئ، ومن بعد انطفأت يعني لا تشتغل. فقد يكون المشكل في الغالب يكون من هذا الIC. فهو سوف أوريكم رقمه، فهو TNY 277. فهي الكارت بعدما قمت بفتحها. الكنترول موجود هنا، والتغذية موجودة في هذه الجهة حتى هنا. فهنا كنترول، فهنا عندنا كما تلاحظون معالج، وهنا قد يكون معالج أو أزرار فقط وأرقام. فكما تلاحظون هي يعني أرجل التشغيل أو دخول الكهرباء إلى هذا الكارت. هي من هنا سوف أقوم بقياسها من هنا إلى هل هي موجودة. ها هو الفيروستور الذي قلت لكم، ها هو. فهو في هذا الأرجل. فأنا يعني دائما آتي عند هذا الفيروستور وأقوم بتغذية الكارت من هذه الجهة من الفيروستور. أو قم بفتح الكارت بالكامل وقم بتلحيم أسلاك هنا في هذه الجهة. قم بتزويده بالقليل من اللحام بهذه الطريقة. هو طريقة إزالته سهلة، لأنه هو يكون هذا لاصق به هذا السيليكون. فعندما تقوم بإزالته بلا بومب فيصعب إزالته، لأنه
أسفله هذا السيليكون بالطريقة أحسن. فهو الرقم كما قلت تين إغريك 277 بي إن. فهو تين إغريك 277. قم بقياس هذا الديود. تبدو جيدة. وهنا ديود آخر يبدو جيد. الآن قبل التركيب أقوم بقياس هذا المكثف هل يحتفظ بالشحنة، فهذا ضروري. هذا هو ما أردت أن أريكم هنا. يعني هنا جوج نقاط عندنا، ليس تغيير الأي سي، لا، طريقة تزويد هذا الكارت بالكهرباء. كما قلت تقوم بقياس الفيروستور أو تقوم بتزويدها بالكهرباء من هنا، أو تقوم بقياس قبل ما تقوم بفتح هذا الكارت أو إزالتها من مكانها، إزالة هذا السيليكون من مكانه، تقوم بقياس الفيروستور من هنا من أي رجل منها، وتقوم بالبحث عنها إلى أن تجدها، فتقوم ب يعني تركيب الكهرباء من الأرجل أين تخرج من هذه الروليات. فهذه روليات، هذه كمثال قد تجد هنا، قد تجد هنا، في كل مرة قد تجد يعني طريقة تزويد هذا الكارت قد تجد حتى في هذه الجهة، ولكن عبر الفيروستور تقوم بإدخال كهرباء عن طريق الفيروستور. فالفيروستور يكون مثلا الفاز من هنا والنوتر من هنا، أو النوتر من هنا والفاز من هنا. ولكن الطريقة الثانية التي سوف أريكم هي أنك تقوم ببحث عن المكثفات. هيا عندنا مكثف مثلا هنا، انظروا معي، لأن هذا الاي سي احترق. ولكن لماذا احترق؟ قد تكون إحدى المكثفات هذه التي تقوم يعني بتنعيم الفولت له بها مشكل، فتقوم بدورها. فهنا عندنا مكثف وهنا عندنا مكثف. هنا 2 مكثفات قد تكون 400 فولت و22 ميكروفاراد أو 10 ميكروفاراد. فهي تقريبا هي كما تلاحظون 500 فولت 10 ميكروفاراد، والأخرى حتى هي 500 فولت و10 ميكروفاراد. يمكنك تركيب حتى 400 فولت لا مشكل. الطريقة هي إدخال كهرباء، قوم بتركيب الكهرباء وقياس هل هنا موجود 220 أو 300، وقوم بإزالة الكهرباء هل تحتفظ بالشحنة. يعني يجب عندما أقوم بإزالة الكهرباء منها أن أجد فيها الفولت يبقى. لماذا؟ لأن الأي سي غير مركب، ولو هذه جهة التغذية غير شغالة، يعني لا تستهلك هذا الفولت، يجب أن يبقى هنا. سأوريكم الآن. سوف أقوم بتلحيمهم في الأول لكي يسهل علي قياس، لأن يبقى فيهم بالسيليكون أو هذا البلاستيك.
سأقوم الآن بتزويد الكارت بالكهرباء. انظروا عندما أقوم بقياس 296 تقريبا 300 فولت، وفي المكثف الآخر 296 تقريبا. أقوم بإزالة الكهرباء. هو يجب أن أجد الفولت يبقى هنا لمدة. انظر هو ينخفض تدريجيا. أقوم بقياس المكثف الآخر. أقوم بقياس 220 تقريبا. تبدو المكثفات سليمة. فهذه المكثفات تبدو سليمة. الآن سوف أقوم بتركيب الأي سي، لأنك قد تقوم بتركيب هذا الأي سي فيشتغل لفترة محددة من الزمن ويحترق. لأن هذه المكثفات تقوم بتنعيم الفولت وتحافظ على استقراره ليبقى ثابتا. فهذه ملتقية مع بعضها كاملة. أقوم بتشغيل الآن. قمت بتركيبه الآن. ها هو القديم. انظروا معي. قد اشتغلت الكارت. قم بقياس هل درجة حرارته ترتفع أم لا. ليست هناك أي ارتفاع بدرجة الحرارة. قم بإطفاء تشغيل. فأي كارت عندما تقوم بتشغيلها سوف تعطيك الكثير من الإيرورات، الكثير من الأخطاء. لماذا؟ لأنها غير مركبة في مكانها، وحتى الأجهزة الأخرى غير موجودة، فإنها تعطيك على أن بها مشكل ما، فهذا طبيعي. كما لاحظتم طريقة ما أردت أن أقوم بتوضيحه لكم في إصلاح مثل هذه الكروت، غسالات أو الثلاجات أو المكيفات، أي كارت كيفما كانت، فما عليك إلا اتباع مثل هذه الطرق. قد تقوم بتغذية الكارت من الفيروستور أو البحث عن أرجل الفيروستور وقياسها أين تخرج، أين مكانها. قد تجدها في الروليات، قد تجدها هنا، قد تجدها في أي مكان. أن هناك جرس يعطيك بين أرجل الفيروستور وأرجل أخرى، فتلك جهة هي جهة تغذية الكارت، والأرجل الثانية حتى هي كذلك. فالفيروستور يقوم بالمرور عبر هذا الملف إلى أن يقوم بالدخول على هذا البوندو ديود البريدج، 4 ديودات، فيقوم بتحويل التيار الكهربائي من الأسي إلى الديسي، ولكن يجب أن يمر عبر هذه المكثفات لتنعيم الفولت، من بعدها إلى هذا الأي سي.
اي سي تقطيع او اي سي الباور الى اخره. فهنا عندنا محول يقوم باخراج الفولت 5 فولت مثلا، 12 فولت، 5 فولت تذهب الى المعالج و12 فولت تذهب الى الروليات الى اخره، او 8 فولت تذهب عبر هذا ريغيريتور التي تقوم بأخذ 8 او 6 واخراج 5، و13 فولت او 12 فولت تذهب الى الروليات. الطريقة الثانية التي أردت أن أشرحها لكم هي المكثفات. فالمكثفات غالبا أجد أن هذا الاي سي يعني قام شخص بتغييره ولكن لم يقم بقياس المكثفات، أو على الأقل هل هي تحتفظ بالشحنة لفترة ما أو لا. فهي تكون سبب في تلف هذا الاي سي في الغالب. فعندما تكون هذه الآلة، هذه آلة غسل الملابس موصولة بالكهرباء، فإن هذا الاي سي شغال ولو قمت بإطفائها من هنا مثلا، فهو دائما شغال. فهو عندما أقوم بقياس الفولتيات من هنا سوف أجدها أنها موجودة، لهذا هو يحترق في الغالب. والقديم كما تلاحظون فبه احتراق هنا. فالزبون قال لي بأنه كان يشتغل لمدة ثم ينقطع الكهرباء عنها، يعني لا تشتغل، ومن بعد انطفأت ولم تشتغل بعد. تين إجريج 277. والسلام عليكم.